السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبائي متابعي قناة هيفي رأفت في كل مكان، تحياتي لحضراتكم، أهلا ومرحبا بيكم في فيديو جديد. النهاردة إن شاء الله بإذن الله هنتكلم عن عيب. العيب ده ممكن يعمل لك شوية مشاكل، تدوخك وتخليك مش عارف المشكلة فين، تفضل تلف كتير وانت اصلا يعني الحل سهل وبسيط ان شاء الله باذن الله. العيب ده ممكن يعمل لك باور لوس في المعده بتاعتك، يعني يخلي القدره والعزم بتاع المحرك بتاعك يروح، بحيث ان انت ما تقدرش تشيل لود معين انت المفروض بتشيله، او ما تقدرش تزق حاجه معينه، ما تقدرش تحفر، ما تقدرش تعمل الحاجات اللي انت متعود تعملها بالمعده بتاعتك. وكمان تلاقي المحرك بتاعك دخن منك دخنه لونها ابيض، ساعات يبطل منك، فتضطر اسفا ان انت كل شويه تغير فلاتر، وعمال تسحب فلاتر، وعمال الكوست اللي انت بتتحملها وبتأفوردها بتطلع في الاخر عاليه جدا. وكمان ممكن تعمل لك مشكله صدى ومشكله تآكل ففي الاجزاء الميكانيكيه اللي موجوده عندك في المحرك، الحاجات اللي بتتحرك في المحرك ومتعلقه بالمشكله اللي احنا هنحكيها النهارده، زي الرشاشات وزي طرمبات الجاز. المشكلة اللي احنا هنتكلم عليها النهاردة هي مشكلة رطوبة الجاز او الووتر انفيول، او وجود مية في التانك بتاع الجاز. تابع معايا اسباب المشكلة دي عاملة ازاي، وايه هي اسباب المشكلة، وايه هي طرق الحل السهلة والبسيطة ان شاء الله. خليكم معايا. طيب، من ضمن الاسباب المهمة جدا اللي هتحط لك مية على الجاز البنزينة اللي حضرتك بتمول منها، او المحطة اللي انت متعاقد معاها علشان خاطر تورد لك الجاز بتاعك. ممكن البروفايدر ده هو اللي يكون عنده المشكلة والكواليتي بتاعة الجاز مش كويسة، وفي نسبة رطوبة عالية جدا، فده يكون سبب المشكلة. فدي حاجة بره عنك وخارجة عن ارادتك. حاجة بقى اللي انت متحكم فيها ولازم تاخد بالك منها كويس، هو الغطا بتاع التانك بتاع الجاز. تانك الوقود بيبقى ليه غطا زي ما حضرتك شايف. الغطا ده لازم يكون موجود في مكانه، ولازم يكون محكم كويس جدا علشان خاطر في الشتاء او في الايام اللي فيها مطره كتير، لو الغطا ده مش محكم او مش موجود في مكانه، اوريدي الفتحه بتاعه التانك هتبقى مفتوحه، وكل المطر وكل الشتاء هيدخل عندك جوه التانك بتاع الوقود بتاعك، وانت في غنى اصلا عن حدوث حاجه زي كده. وزي ما حضرتك شايف، علشان خاطر الغطا ده مهم، وزي ما انت شايف كده ربطه بسلسله، ومش هيعض ولا حاجه ولا هيهرب، ولكن ربطه بسلسله، والسلسله دي اصلا بلوك موجوده عندك هنا جوه التانك علشان خاطر الغطا ده ما يضيعش ويفضل موجود على طول. علشان خاطر ده مهم جدا ان هو يحمي الجاز اللي موجود عندك في التانك من انه يتعرض للرطوبه و الميه بتاعه الشتاء. وزي ما انت شايف كده انا قفلته باحكام. بيبقى ليه كده مشقبيه، بيبتدي ان هو يلف لحد ما يعشق فيها علشان خاطر يبقى محكم، وما يسمحش لاي رطوبه ولاي ووتر دروبلتس او رين ان هو يسقط جوه التانك بتاعك. طيب، تعالى بقى نشوف الحلول بتاعتنا، والحلول اللي المصنع عاملها لك عامله ازاي وشكلها هيكون ازاي. تعال نشوف كده اول حل من الحلول بيبقى عاملها المصنع بتاع الانجن بتاعك. زي ما احنا شايف كده، احنا تحت ونش. الونش ده راكب في محرك فولفو TED 11 لتر 51. ما علينا، اللي انا عايز اخش فيه كصلب الموضوع، يعني زي ما حضرتك شايف كده على سكة الجاز بيبقى اوريدي موجود فيه حاجتين. الحاجة الاولانية دي اللي انا هشاور عليها دلوقتي، دي بيقولوا عليها WS. دي بيقولوا عليها WS اللي هي ووتر سيبريتور. الحاجة التانية اللي جوه دي دي بيقولوا عليها FF. الاف اف دي اختصار فيول فلتر. يبقى انا عندي هنا WS وعندي هنا FF.
باختصار شديد جدا تمام فكره العمل بتاعه WS دي بتبقى عباره عن ايه؟ بتعتمد عندك على فرق الكثافه اللي ما بين الجاز والميه. تمام، الميه عندك هنا بتبتدي ان هي تنزل لتحت لان الكثافه بتاعتها اعلى، والجاز هو اللي بيبقى موجود فوق، وبالتالي قاعدة الفلتر والخوارج والدواخل هتبقى موجودة عندك هنا من فوق. تمام. طيب وبعدين المية عامل لها كوباية بلاستيك زي ما حضرتك شايف كده بالظبط. تمام، بتبقى موجودة في القعر بتاع الووتر سيبريتور. بيعتمد عندك على الريتنشن تايم. تمام، الريتنشن تايم ده بيخلي تمام ان المية تبتدي ان هي لما تقعد في السيبريتور ده كثافتها العاليه تسقط عندك هنا لتحت وتبتدي ان هي تتحوش في الكوبايه بتاعتك. طيب الكوبايه بتاعتك ده زي ما انت شايف كده عليها كده شويه كومبوننت تمام كهربيه. ايه الكومبوننت الكهربيه اللي حاصله عندك قدام منك؟ تمام، حاصل عندك هنا حاجتين. الحاجه الاولانيه تمام بيبقى فيه سنسور. السنسور ده تمام بيعتمد على ان الميه لو وصلت جوه الكوبايه لارتفاع معين تمام بتبتدي ان هي تقفل له الدايره الكهربيه بتاعته. ليه؟ لان الميه الكتروليت جيد التوصيل الكهربي، وبالتالي السنسور ده سنسور ليفل اول ما بيحس ان الميه زادت عندك جوه الكوبايه البلاستيك دي عن الحد المسموح بيه بتبتدي ان هي تبعت لك سيجنال. السيجنال دي بتروح زي ما انت شايف كده في الضفيره دي للانجن كنترول يونت. بعد كده الانجن كنترول يونت تبعتها للماستر كنترول يونت عن طريق كابل داتا، وتبتدي تقول لك ان والله خلي بالك مستوى الميه زاد عندك في WS بتاعك، لو سمحت اتصرف. تمام. طيب طريقه التصرف بقى بتبقى عامله ازاي؟ ده اللي احنا هنشوفه دلوقتي حالا. طريقه التصرف هنا سهله وبسيطه ومريحه. تمام، زي ما حضرتك شايف في فيشه تانية. الفيشه التانية دي بتاعت ايه يا فندم؟ الفيشه التانية دي بتاعت كويل اهو، الكويل اللي ورا ده. تمام. طيب الكويل اللي ورا ده عباره عن ايه؟ حنفيه شغاله بالكهرباء. تمام، زي ما حضرتك شايف كده الكويل ده طرفين. وانس ان انا حطيت عليه الفولت اللي انا عايزه هيتولد عندك هنا قوه نتيجه مرور تيار كهربي في ملف. القوه دي هتبتدي ان هي تشد تمام السبول اللي قافل عندك هنا الفتحه بتاعه الحنفيه اللي انا بحاول اوريها لك دي دلوقتي حالا. تمام، وبالتالي اللي هيحصل الحنفيه دي هتبتدي ان هي تفتح. تمام، وبالتالي ايه اقرب سائل هينزل؟ هو الميه. تمام، فعندك هنا الميه هتبتدي ان هي تنزل مباشره. تمام. طيب لحد وقت قد ايه؟ تمام، الكلام ده هوريهولك بالظبط على سوفت وير بيكون عامل ازاي، ولكن الاوردر وانس ان هو جه لكارتة المحرك بتفضل شغاله لحد تايم معين. وانس ان التايم معين ده تمام خلاص الاشاره الكهربيه اللي رايحه على الكويل ده تمام بتبتدي ان هي تروح، والسبول ده بيقفل الحنفيه دي مره تانية. طيب انا جبت منين فيدباك بقى؟ عرفت منين ان المشكله اتحلت؟ ما انا اوريدي عندي تمام الليفل سنسور ده. لو كميه الميه قلت عن المسموح بيه خلاص السنسور ده هيسكت ومش هيبعت لي المسج بتاع ان لو سمحت عندك ميه في WS بتاعك. تمام. طيب لو الميه لسه عاليه يبقى الرساله هتيجي تاني من الحساس ده، فابتدي اعمل الاجراء تاني وابتدي ان انا افتح الحنفيه دي تاني علشان خاطر اسقط الميه، وهكذا لحد ما احل المشكله خالص. طيب الكلام ده بيتعمل ازاي على السوفت وير؟ تعالى اوريك الكلام ده بيتعمل ازاي على السوفت وير. احنا دلوقتي في كابينه ونش تمام معده تقيله. تعالى اوريك الطريقه ازاي اعمل الموضوع ده من على الشاشه السوفت وير بتاعت الونش. تمام، بمنتهى البساطه دي كده الديسبلاي بتاعت الكنترول بتاعتي. تمام، دي ديفلوبد كهاردوير باي باركر وكسوفت وير باي كونيكرينز. تمام، الشاشه دي اوريدي شغاله بالتاتش، فانا اوريدي بدخل على الاوبشنز بتاعت الشاشه دي. تمام، بلاقي ان من ضمن الاوبشنز تمام في شويه حاجات كتيره، حاجات للميجرمنت علشان اخد قياسات، حاجات للادجستمنت علشان خاطر اعمل تعديلات. تمام، اخد انفو من السيستمز. تمام، اخد بريفرنسز. تمام، وسيستم لوجز وحاجات كده. من ضمن اوريدي الحاجات الموجوده في القائمه بتاعه الادجست هي ايه؟ هي الانجن سيت اب. تمام، فببتدي ان انا ادوس على الانجن سيت اب بتاعتي. تمام، هلاقي ان في الايجن سيت ابس تمام حاجه اسمها الفيول ايه فلتر ووتر درين، ومعمول عليها تمام ايه كلمه اوف. وانس ان انا اخترتها
تمام ودوست على كلمه اون، تمام انا كده اوريدي اديت الاوردر من الكارتة الماستر، تمام اللي هي موجودة عندي في الكابينة، راح كداتا تمام لكارتة المحرك، وكارتة المحرك طلعت الكمية المعينة من الفولت على الكويل بتاع الحنفية اللي انا وريتها لك تحت لفترة زمنية معينة بيحددها بتايمر. وانس ان عندك هنا خلصت زي ما انت شايف، بيرجع بعد كده الوضع للوضع الطبيعي تاني اللي هو اوف. وطبعا مستني يجيلك فيدباك من الحساس اللي راكب على الدبليو اس بتاعك، يا اما المهمة تمت بنجاح او محتاج اكررها مرة تانية. تمام. طيب هل في حاجة اقل تكنولوجية من اللي احنا شفناها المرة اللي فاتت؟ في حاجة تانية اقل تكنولوجية بمنتهى البساطة. ده محرك تاني فولفو برضو، تمام. ادي الووتر سيبريتور بتاعي. لو انا عايز اوري لك بقى ونزلت من تحت هتلاقي ان الووتر سيبريتور ده تمام اوريدي في الكوبايه البلاستيك اللي بتجمع الميه، ولكن عليها ايه؟ عليها حنفيه، تمام. اقدر ان انا افتحها بايدي، تمام، لحد ما كميه الميه اللي انا شايفها قدام مني دي تنزل، ويبتدي عندك هنا ينزل الجاز. بعد كده بروح قافل الحنفيه، تمام. طيب هعرف منين ان الميه زادت في الكوبايه البلاستيك؟ زي ما حضرتك شايف كده اهو، في سنسور وليه سلك ماشي، تمام، في الكفر، وادي الفيشه بتاعته. السنسور ده بيقول لي زي بالظبط اللي حاصل في الووتر سيبريتور بتاع الونش اللي فات. اللي حاصل ان بيقول لي ان ايه؟ ان عندك هنا كميه الميه زياده في الكوبايه بتاعه الووتر سيبريتور. ده حل تاني مانوال سهل وبسيط واقل تعقيدا، تمام. تعال نشوف بقى اخر حل وابسط الحلول اللي موجوده عندك. اخر حل بقى وابسط حل ونش زي ده، تمام. مفهوش ووتر سيبريتور، مجرد فيه اف اللي هو فيول فلترز، تمام. حل رقم واحد ان انا اغير البنزينه بتاعتي، اغير المورد بتاعي بتاع الجاز اللي هو اوريدي عامل لي المشكله. اروح بنزينه معروفه ان الجاز فيها كويس ومش مغشوش، مش عليه ميه، بيحافظوا على الكواليتي بتاعه الجاز. الحاجه الاولانيه. الحاجه الثانيه جوز فلاتر جداد ببتدي ان انا اركبهم، وبكده أأمن كمان على الغطا بتاع تانك الجاز بتاعي. وانس ان كل حاجه تمام وراكبه وسليمه ومفيش اي مشكله خالص، يبقى انا كده حليت المشكله، حافظت على قللت مشكله الباور لوس، تمام كده. حافظت على عمر الاجزاء الميكانيكيه في المحرك بتاعي، وقدرت اعمل كل اللي نفسي بيه في المعده بتاعتي. اتمنى تكون الناس يعني عرفت معلومة جديدة واستفادت حاجة جديدة، تمام. لو استفدت معلومة وحاسس ان انت يعني طلعت بحاجة جديدة، سبسكرايب عندنا في القناة، شير للفيديو، واللايك المتين بتاعك علشان خاطر نستمر في ان احنا ننزل لك معلومات جديدة.